السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق. اللهم يا معلم آدم علمني، ويا مفهم سليمان فهمني. نبغى نتكلموا على الحكم والرئاسة في العالم العربي، ولماذا يتكاتف الأشخاص أو المواطنين للوصول لسدة الحكم. وش الفرق بين الرئاسة في الدول العربية وبين الرئاسة في الدول الأوروبية والأمريكتين؟ يعني أول شيء، في الدول الأوروبية الرئيس ورئيس الوزراء هو خادم لدى الشعب بمعنى الكلمة. يخاف إن يحاسبوه في أي لحظة خلال حكمه أو بعد حكمه، لدرجة إن مثلا رئيس كندا خلال فترة الكورونا كان يوميا يظهر أمام في حديقة بيته ويؤدي خطاب يومي فيه أبرز نشاطات ومهام الحكومة اللي قامت بها. بينما في العالم العربي وصل أنا يحاكم الشعب. من أنت مني؟ ما أعرفكش. أنا وصلت هنا، باقي هنا، أنا دفعت ثمن بقائي هنا. هكذا يقال بلسان الواقع وإن لم تقال. الرئيس في الدول الديمقراطية يخشى من ناخبيه، بينما نحن لا قيمة لنا ولا وزن ولا مثقال. هل تعلم أن مرتبات الحكام أو رؤساء الوزراء أو رؤساء الدول في أوروبا وأمريكا زهيدة؟ إذا كان مثلا تبدأ من 250,000 دولار سنويا تقسم على عدد الأشهر، وتوصل أيضا ل400,000 دولار. مثلا ترامب أو الرئيس الأمريكي 400,000 دولار. يوجد 3 رؤساء ومنهم ترامب وعدوا إنهم بيتنازلوا عن المبلغ هذا، ما يبوش، مش محتاجينه. مثلا عادة في أمريكا اللي يوصل لرئاسة الدولة يكون أصلا تاجر كبير أو صاحب شركات أو صاحب بزنس، فمش محتاج مرتب. مجرد هي الرئاسة تكون دعاية ليه ولشركاته لا أكثر، لكن مش هيحصل على امتيازات، لأنه هو حيحاسب من مجلس الشيوخ ومجلس النواب، ففي قانون يحاسبه. صلاحيات الرئيس الأمريكي مش حاجة كبيرة، عنده صلاحية وحيدة معروف عليها وهي مميزة على بعض الدول الأخرى، اللي هي أنه يقدر يلغي حكم بالإعدام، يلغي حكم بالمؤبد لو في مصلحة للدولة الأمريكية، بينما العرب يتقاتلون للوصول إلى سدة الحكم عبر انقلابات، عبر القتل، عبر المجازر. ليش؟ لأن ما فيش قوانين تطبق أيضا، وإن كان موجود القانون أو إن كانت توجد قوانين قديمة عفى عنها الزمن تحتاج إلى تمحيص وتحديث. الفساد هو اللي يخلي أي حد يطالب أو يبحث بالوصول للحكم لضمان مصالحه، مصالح أقاربه، مصالح حلفائه، مصالح جماعته، مصالح حزبه. عفوا. لو كان ما فيش فساد، لو كان مرتب الحاكم العربي، يا ناس مش معروفة حتى ما فيش إحصائية لحكام العرب قديش مرتباتهم. شيك على بياض، مش معروف شيء. أنا لو وصلت لسدة الحكم
لو أنا الناس انتخبتني من الأول حنقول لهم أنا حناخد مبلغ كذا كذا، لكن كان نخبت حاجة أو شعرة من الدولة حاسبوني. وجود الفساد وتفشيه يسعى يخلي أي حد بيحكم. الفساد لقمة سائغة، الفساد شيء مغري للناس إن هي توصل الحكم، تضمن بها مصالحك ومصالح غيرك. الفساد تخلي يضمن لك مكانك في الحكم واستمراريتك، لأنك أنت منفع الناس معاك. هذا ليش الناس تبي توصل للحكم. لو كان ما فيش فساد وليك أنت مرتب معلوم، مرتب زهيد، يعني نقول نص مليون ولا مليون في السنة دولار، مليون دولار في السنة، والله ما عاد في واحد يبي يحكم، والله ما عاد في واحد يبي يوصل لسدة الحكم. يبدأ أي حد مرتب، يبدأ الناس كلها تهرب منها، لأن مسؤولية كبيرة والعائد غير مجدي. هذا اللي صاير. هذا ليش نشوفه في حروب في ليبيا ويموتوا الشباب لأجل الشياب، ويقول لك ثورة شباب، وفي الأخير يحكمك شاب غير عمره 60 سنة بس 70 سنة. ايش بيب؟ ما في شيء غير فيه السكر والضغط ولين العظام و10,000 حاجة. فهذا اللي نحكوا عليه: الفساد، الواسطة، المحسوبية، عدم وجود قوانين رادعة تحكم المرؤوس وتحكم الرئيس وتحكم رئيس الوزراء وتحكم الوزير، قوانين صارمة، محاسبة من مجلس النواب، محاسبة من على ضوء وجود دستور، على ضوء وجود دستور. الشيء المضحك إن في ليبيا لا يوجد دستور، وللآن لجنة الدستور لها سنوات للآن لم تستفتينا على دستور. طيب العقل والمنطق يقول ترجع آخر دستور وبعدين تعدل، زي ما احنا حاليا نطبقه في قوانين الجماهيرية، قوانين في قصدي في الإجرام، في الجناح، في الوزارات، في الاقتصاد، في كل شيء نطبقه في القوانين الجماهيرية. طيب رجعوا الدستور حتى هو طبقوه ونعدلوه مبدئيا، حتى إن شاء الله نعدلوه نهائيا، لكن ما نقعدوش بلا دستور. الدستور هو اللي يحكم، تزال على طول المواد اللي خاصة بالملكية، احنا مش معترضين، أو أي شيء علاقة بالاحتلال أو انتداب معسكرات الأجنبية، لكن ما تقعدش بلا دستور، فوضى. فالحصيل بوجود فساد حتستمر الخراب وحيستمر الحروب وحيسعى الناس للحكم. بوجود القانون حيتهرب الجميع من المسؤولية، لأن فيها مسؤولية وفيها محاسبة. عرفتوا ليش؟ هذا اللي نحكوا عليه احنا. وإن شاء الله ربي يلطف بنا، وإن شاء الله ربي يوسعها علينا إن شاء الله، وإن شاء الله تعود ليبيا منارة وقبلة، وإن شاء الله تصبح زي ما احنا كنا نطمح لها. ليبيا فيها موارد عديدة، موارد يمكن الاستفادة منها فقط في ظل عدم وجود الفساد. السلام عليكم.